اي وي راني هنايا. السلام عليكم لا فامي، جيسبر كو راكم كاع بيان. معكم خالد بن، ورانا في لاشين يوتيوب تاعنا اللي هي لو لابو ديزاغرافيك. لاشين يوتيوب اللي حنتعلموا فيها لا فوتو لانفوغرافي اي لو فيلم ميكر. لا فيديو تاع اليوم حتكون تري امبورطون بور لي بيرسون اللي بداو جدد في لا فوتوغرافي. لا كيسيون اللي تجيهم كاع اللي هي واش من اباري فوتو لازم نشري. دونك شوفوا لا فيديو هذه حتى لافان باش تكون عندكم لا ريبونس تاع هاد لا كيسيون. فوالا هاكو جيتو. كنت نستنى فيكم برك تروحوا تابوني وتكليكيو على لايك باش لا بروشين فوا تلحق لكم لا بروشين فيديو. دونك لا فيديو تاع اليوم قلنا حنريبوندي فيها لا كيسيون اللي هي واش من اباري فوتو لازم نشري. سي لا كيسيون اللي اشاك فوا تبوزها لي في لي ريزو سوسيو. يجيني اون بيرسون هذا نبدا في الفوتوغرافي يقول لي ما عرفتش واش من اباري فوتو لازم نشري. دونك هنايا كي تجي لا بيرسون اللي تبوزي لا كيسيون هو يكون يستنى بلي انا حنريبوندي له ونقول له روح شري كانون نيكون سوني ولا لوميكس. بصح هادوما سي دي مارك ماشي هذه هي لا ريبونس لا كيسيون. لا ريبونس لا كيسيون حتكون على حسب لو تيب داباري فوتو اللي لازم تشريه. لو تيب داباري فوتو حتشريه على حسب لو دومين تاع لا فوتوغرافي اللي انت حتسبيسياليزي روحك فيه. دونك لازم تعرف انت قبل واش راك حاب دير بلا فوتوغرافي باش انا نقول لك واش من اباري فوتو لازم تشري. بصح في لا فيديو تاع اليوم حنمد لكم لي تيب اللي اكزيستيو في لاباري فوتو باش تعرف انت وشنو هي لاباري فوتو اللي حتساعدك بروشانمون. دونك لازم نعرفوا بلي كاين 4 تيب. لي 4 تيب هادو هما لي كومباكت لي بريدج لي هيبريد ولي ريفلكس. هاد لي 4 تيب شاك تيب عنده العفايس الملح والعفايس اللي ماشي ملح اللي فيه. دونك انت بالعفايس الملح والعفايس اللي ماشي ملح تعرف وشنو هي لاباري فوتو اللي حتساعدك ولا ما تساعدكش على حساب ليوتيليزاسيون تاع لا فوتوغرافي تاعك. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا هادوما لو بروميي تيب داباري فوتو اللي حنحكيو عليه اللي هما لي كومباكت. دونك لي كومباكت هادوما سماوهم كومباكت باسكو جايين صغار. دونك ils sont كومباكت تقدر تحكمهم ديرهم في لابوش تاعك في ساكودو ديرهم في ساكوشا تديهم معاك وين تحب. جايين خفاف دونك محاش يديرونجيوك كي ديبلاسي بها. سي لو سول بوين بوزيتيف اللي كاين في هاد لاباري فوتو. وكاين بليزيور بوين نيجاتيف اللي انا بيرسونيلمون ديرونجيوني او بوين وين نلحق باش قلت بلي هاد لو تيب لاباري فوتو جامي لا نشريهم وجامي لا نتوما تشروهم. سوبريميهم كاريمون لا ليست تاعكم. وشنو هما لي بوين نيجاتيف؟ لو بروميي بوين نيجاتيف سي كو هاد لاباري فوتو فيها ان بيتي كابتور. وشنو هو الكابتور؟ سي لو موان كي كابت ليماج اللي جاي داخل لاباري فوتو يابسوربي لا لوميير باش يعطي لك ايماج. في لا فوتوغرافي ارجونتيك كان عندهم لا بيليكول. حنا في النيميريك عندنا الكابتور. الكابتور هذا كي يكون صغير واش يدير لي؟ يمد لي ايماج صغيره. وكي تكون ايماج صغيره معناتها ما تقدرش تمبريميها فور ديزاغرونديسمون كبار. ما تقدرش ديرها في الطابلو. معناتها واش حدير بها؟ صور غارديها في البيسي تاعك ولا حتبارطاجيها سوغ لو نت. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الدوزيام هذه زاباري فوتو فيهم اوبجيكتيف انتيغري. معناتها ما تقدرش تنحي لوبجيكتيف وتبدلو. معناتها حيروحوا لك بليزيور اوبسيون اللي كاينين في لي زاباري فوتو بروفيسيونيل. هذه هي. دونك انا واش ندير واش نقول بيسك ليتيليزاسيون تاعهم الي ليميتي ا سو بوان. انا اولو نشري اباري فوتو هكذايا اللي الكوت اونتر 8000 حتى 20000 دينار. جو بريفير افيك سو بري نشري ان تيليفون اللي يمد لي لا ميم كاليتي تاع ليماج بالك خير ونربح تيليفون او ميم طون اباري فوتو اللي نصورو ديريكتومون بارطاجي سو لي ريزو سوسيو. دونك هذه هي السبه اللي خلاتني نقول بلي هاد لي كومباكت سي زاباري فوتو اللي تو سامبلومون نسوبريميهم مع ليست تاع لي زاشات. الدوزيام تيب تاع لي زاباري فوتو اللي حنهضروا عليه اليوم اللي هو لي بريدج. وشنو هما لي بريدج؟ سي دي زاباري فوتو اللي جايين في التكنولوجي تاعهم سوا كيما لي كومباكت معناتها يفونكسيونيو بالمود اوتوماتيك. لوبجيكتيف ما يتنحاش والكابتور جاي كابتور صغير معناتها فيها توا بوين نيجاتيف اللي ما حش يعجبوني. واش داروا هما كي شافوا بلي لي كومباكت حبسوا في البيع تاعهم بوغ اون يوتيليزاسيون كوميرسيال حكموا هذوك لي كومباكت وخدموا لهم لا لور تاع لي ريفلكس. معناتها الشكل الخارجي تاعهم يشبه لي ريفلكس وسموهم لي بريدج. وبداو يبيعوا فيهم باش الناس كي تشري اباري فوتو تحسب بلي عندها اباري فوتو بروفيسيونيل. مي هي بصح سي اباري فوتو ليتيليزاسيون تاعها ليميتي لي سورتي اونتر جروب اونتر امي اونتر فامي لي زانيفرسير اي تو باسكو لي زيماج كونفا حيكون لي زيماج صغار وما فيهمش اون طري بون كاليتي. دونك ما حاش يساعدوني بور ليتيليزاسيون بروفيسيونيل. معناتها واش نقولوا بلي لي بريدج هادوما ثاني نسوبريميهم لا ليست تاع لي زاجات تاع لي زاباري فوتو باسكو ليتيليزاسيون تاعهم تريح ليتيليزاسيون اماتور ماشي بروفيسيونيل. لحقنا التروازيام تيب تاع لي زاباري فوتو اللي هما لي ريفلكس. لي ريفلكس وشنو هما؟ سي لي زاباري فوتو لو بلوز يوتيليزي عند لا بليبار تاع لي فوتوغراف. وشنو هما؟ انا جبت لكم هنا اكزومبل تاع كانون. راكم تشوفوا ان بواتي ريفلكس وهذا ثاني كانون ان بواتي ريفلكس. لا ديفيرونس بيناتهم سي كو هذا نوار وهذا بلون. لا كولور ما تمش لامبورطونس. لامبورطونس في لي بواتي ريفلكس سي كو كاين بزاف عفايس تبدلو. وشنو هي هما العفايس اللي تبدلو؟ العفسه الاولى اللي نورمالكوها هنايا سي كو هذه ماهوش فيها اوبجيكتيف وهذه راهو فيها اوبجيكتيف. نفهم لي لوبجيكتيف يتنحى ويعاود يتبلاصا. حنا نقولوا لها اوبجيكتيف انترشونجابل. واش الفايده كي لوبجيكتيف يتنحى ويتبلاصا؟ معناتها تقدر يكون عندك بليزيور اوبجيكتيف. كل اوبجيكتيف كيفاش جاي وكي يكون عندي بليزيور اوبجيكتيف معناتها عندي بليزيور اونغل بليزيور فوكال بليزيور اوفرتور بليزيور فاصون كيفاش انا نشوف ليماج ولا كيفاش انا نصور ليماج على حساب لا فيزيون تاعي دي شوز. معليش هذه نخلوها نهضروا عليها دون فيديو بروشان.
اليوم حنكونسونطريو على لي زاباري فوتو. دونك العفسه الاولى سي كو لوبجيكتيف انترشونجابل. العفسه الدوزيام هاد لي زاباري فوتو فيهم لو مود مانيوال ولا لي مود سيمي اوتوماتيك، معناتها لاباري فوتو محاش تولي فونكسيوني وحدها اوتوماتيكمون. معناتها انا اللي ندير لي ريغلاج تاع لاباري فوتو تاعي. وشنو هما لي ريغلاج؟ حنا نسموهم لي زيكزيف ايزو اوفرتور فيتاس. اليوم ما راحش نهضروا عليهم، مي كاين اون فيديو بروشان اللي حنهضروا اون ديتاي كيفاش نتعلموا كيفاش نريغليو ايزو اوفرتور فيتاس. لي تروا ريغلاج اللي يخلوا ليماج تاعي تكون بيان اكسبوزي. واش معناتها بيان اكسبوزي؟ معناتها فيها لا كونتيتي دو لوميير اكزاكت، الضوء اللي فيها سوا ما زايد ما ناقص. فوالا دونك فيهم لو مود مانيوال لو مود سومي اوتوماتيك. العفسه تروازيام اللي ثاني عندها امبورطونس اللي هي لو كابتور. هنا الكابتور كبر ولا فيهم سواء ان كابتور ا بي اس سي ولا ان كابتور فول فريم. واش معناتها ا بي اس سي واش معناتها فول فريم؟ لا ميم شوز. نهار نهضروا في لا فيديو تاع لي كابتور نهضروا اون ديتاي على لي طاي تاع لي كابتور. دونك هادو هما لي كابتور ا بي اس سي ولا فول فريم. سي دي كابتور ديفلوبي يمدوا لي دي زيماج كبار، نقدر نديرهم اغرونديسمون ونبريميهم دون دي طابلو. ميم كي يكونوا في دي سيتوياسيون دو لوميير ديفيسيل معناتها كاين ظلمه، الكابتور هذاك عنده اون تكنولوجي تخلي ليماج ما تديغاداش بزاف، ما توليش بزاف ناقصه لا كاليتي تاعها. دونك سي بور سا لحقنا باش نقولوا بلي لي زاباري فوتو هذوما ريفلكس لي زاباري فوتو بروفيسيونيل. العفسه الدوزيام ثاني واللي نمدو عليها امبورطونس سي كو هاد لي زاباري فوتو دخلت فيهم ثاني لا تكنولوجي تاع لا فيديو اللي لحقوا او بوان وين ولاو يوتيليزيو هاد لي ريفلكس كوم دي كاميرا بروفيسيونيل في الدومين تاع السينما. باسكو الحاجه الاولى فيهم اوبجيكتيف انترشونجابل او ميم طون يديروا لا فيديو، دونك يولوا عندي بليزيور اونغل ميم في لا فيديو. الكاتريام تيب هما لي زاباري فوتو لي ديرنييين واسمهم لي زيبريد. هادوما لي زيبريد سي زاباري فوتو يشبهوا لي ريفلكس، لا تكنولوجي تاعهم بصح ما يشبهوش لي ريفلكس في الشكل الخارجي. دونك سي لانفيرس تاع لي بريد. هادو علاش خدموهم باسكو جايين صغار بصح نحاينهم كبار كيما حنا نقولوا. ليوتيليزاسيون تاعهم كيما تاع لي ريفلكس، دونك فيهم لو مود مانيوال فيهم ان كابتور كبير فيهم اوبجيكتيف انترشونجابل بصح جايين صغار. دونك بور لي بيرسون اللي يصوروا برا ستريت ارت ولا يحاولوا يصوروا لي اس دي اف ولا يصوروا فوتو دوكيومونتير حيساعدوهم بزاف باسكو الناس ما حاش ياخذوها فيكم بلي كاين فوتوغراف بروفيسيونال ولا كاين جورناليست. العفسه الدوزيام بور لي بيرسون اللي فواياجيو بزاف. دونك كي تفواياجي لو كان يكونوا عندك زعما انت اوتوماتيكمون كي تفواياجي ما حاش دير معاك اباري فوتو وحده، حدي زوج بليزيور اوبجيكتيف ساكودو واحد حتلقى روحك راه ب 25 كيلو ان ساكودو سي فريمون لو. بصح كي يكونوا عندك دي زيبريد سي دي زاباري فوتو صغار ما يوزنوش بزاف، تقدر ترفدهم تقدر ديرهم في لاكوش في لاصاكوش وديبلاسي بهم كيما تحب ويمدوا لك الكاليتي ديماج بريسك ولا خير ولا كيما تاع لي ريفلكس. دونك سي لي ديرنييين تاع لي زاباري فوتو. انا بيرسونيلمون حبست في لي ريفلكس باسكو ولات نخدم لي ريفلكس. دونك لي زيبريد سي با مون كوتو سويس كيما يقولوا، سينون سي دي زاباري فوتو لي نكونسييهم بور لي بيرسون اللي فواياجيو بزاف. فوالا واش نقول لكم كي تروحوا تشري اباري فوتو هادوما لي كيسيون لازم تبوزيوهم. ميم لو كان زعما يخرج عن 5 تيب ودوا من ودوا انا ما هضرتش عليه في هاد لا فيديو لازم نسقسي اسكو هاد لاباري فوتو لوبجيكتيف تاعها يتبدل؟ وي. اسكو لوبجيكتيف لي زوبجيكتيف سون ديسپونيبل؟ وي. اسكو الكابتور جاي كبير؟ وي. اسكو فيها لو مود مانيوال؟ وي. دونك هادوما العفايس اللي نسقسيهم قبل ما نروح نشري اباري فوتو انايا. دونك سي فري اون 2019 ولينا توجور ندومونديو اباري فوتو ريفلكس اللي فيها فوتو بلس فيديو باسكو جينيرالمون تكون ان فوتوغراف ابري كالكو زاني من الخدمه تاعك دونك فوتوغراف حتوشي لا فيديو. دونك لازم تكون لاباري فوتو تاعك فيها ثاني لا فيديو. كي تكون فيها لا فيديو لازم لا ليميت تكون مينيموم فيها لا فيديو اون فول اتش دي. انا اون 2019 كاين لي زاباري فوتو اللي حتى الويكا دونك اون مينيموم تكون عندك اباري فوتو فيها فول اتش دي. اون مينيموم يكون عندك ان كابتور ا بي اس سي. اون مينيموم تكون لا ريزوليسيون تاع الكابتور تلحق 18 ميجا بيكسل. دونك هادو هما لي بوان كلي درت لكم باش تروحوا غدوه تشوفوا اباري فوتو. تكتب في جوجل اسم لاباري فوتو اكزومبل زعما كانون 600 دي قدامها فيش تكنيك تخرج لك لا فيش تكنيك تاعها تلقى لا طاي تاع الكابتور تلقى لا ريزوليسيون تاع الكابتور تلقى لا طاي تاع لا فيديو تاعك اوتوماتيكمون تعرف اسم هاد لاباري فوتو حتساعدك بوان ان دومين بروفيسيونيل ولا بوان ان دومين اماتور. واسكو كي تشريها كي تربيها عام ولا عامين ما حاش تقلق باش تعاود تبيعها باسكو ما توليش تبان ما توليش قديمه بزاف بارابور لي زاباري فوتو اللي موجودين في المارشي. بالنسبه للفيديو هذه كنا عجبتكم باش تقدروا نعاودكم الكومنت على الكيسيون تاعكم. اذا عندكم دي كيسيون ديالهم في لي كومونتير سينو نشوفكم. السلام عليكم ورحمه الله.